ازول فلاون عسلامة نون غور جيمي سارا كويزين سالفرح ذا مقران اتو غالا يالاس غرون تحيري غدو غالا غرون اون دفكا اكني ونقرا يالاس اون دفكا اين الا نقري في التسنيوه اون دفكا اين سنه الساقيني غير ادناوي اد نخدم لاكيش سسلق تتفقد ذي التوحيد تبعتي يديه. إيه بوغ لا بات صغير 3 فنجال من الفارينة يون ذا السين 3 نيغد 3 من الفارينة تغنجاو طمشطوح نسكر شطوح الملاح تغنجاوت اللحظة مثلا وين يسعى وين يسعى معليش تغنجاوت اللحظة تفقد لا مارغارين سفسيغت شي طوح لا مارغارين اسكملها الزيت هذا هنا هذا رواق قبطوية الصهر وياك صار يكتبني الصن يا سبعيك هذي غلطة مالا فوالا تميلونجيو بيان فوالا ميلونجيو تياك اسرنوغ اسخدمه ثملات ناخد اسرنوغ ثملات فوالا ميرس خامن وتنتعرى كرا ناخد وتنتعرى كرا ذا نجمع كراتي ذا نجمع تفقد لاباط تاكيني غادي التوحيد اين راه نخدمها اين راه نديني المي غارونتي فلاس 1000% ماشي غا 100% كان هذا ناضو تنتاري كرا اتنجتورا اد نخدم لافارسني الى كيشا كينينا ولي ها اتني تلقى ثكا كينيا ثاني هي غتفغ تيفصلت اسخدم انا في الشاف استيزمر كان هكا كينيا ولي ثم كيزمر على فصله كينيا باسكو شاك الماكله كيرس تيزمر على القوت ماشي يا غدو غادي تزاد كان الفصل هنا واش اسخدمها شتي طيحي في الفلافل كان شطو في الفلافل كان عاد شطن الملح هاي باش نتحول على الملح باسكو اكل النزره يخدم الملح
اسميس السلق يبرد ديال الملح. هذا اسرنو شي طوبوليا شي تطوح كانو بولا تندي مرسون نتانا كزمر غادي نغتي دمار تني كساغد هذا دايور ديال طروش كان كي تكساغ كزير رقاقا. فوالا انا غنقلونك بيان. ثاني هذا غادي يخدم غادي يقلو بيان. تورا ويكينيا ناري يقلو بيان ناري يقلو هذه سميس البوليه ديالو بو ارجع قلت يقلو مليح مليح اسخدم غا غومو غادي يقلو بزاف. فوالا ناونا تجا غادي يفول مليح. ثاني هي غدو غير تخدمين ولي تم كيقلا. ولا ملي كيقلا البصل النيا اش راه نخدم غير باش كني اي بيان كوليه كاع نخدم شي طبانان مازالو فنجان كان. اتجا ثورا هكا اتجا اسخدم غا غومو الشاله اسخدم غا غومو اتجا غتيغ انا بايس وياك امان الني ديك سابوليني غايديب امان الني اثني سوق ولي تمك يسوياك امان الني اش راه خدمه ثورا از تكسر ابوليني از تكسر لي مورسوني الفوليو. وليد يسويا كمان النيا ثورا شرا خدمه غدا كينيا الدماء السلق النيا كم تزرع من كينيا زقاق رغاون السلق وتنسر كمال انا اثن السلق النيا تيبيز دست النيا كل يوم تيسيقر والسلق وتيبيدست اثن خدم الخير كنو نقرا باش نخدم راه امان يتبيدست ثورا اديب واحد السلاق داكيني انت راه دير الكرنامان. Là c'est juste comme mélanger. اتايا غير اتجا سخن غا غومو اتجا دير انا ما يبا السلقه كيني ادنو غادي نكمل اشو بالعقل السلق سخ كان الكازا كيني مرنا راكا السلق اسنسنقص لا عقل كان ونتحيري راه اغدي بس العقليس إيه الطون ديال غاري يديب السلقي هناينو تتفقد تخدم على لاباطني اتاه سايغا بلاطو هكا كيني ونسعى على بلاطو هكا كي ونسعى لي كيسات نيتي مشطح انت يخدم لي كيسات نيتي مشطح معليش كيف كني ونقرا كاينين توجور تخدم سو تروك لا فوالا باش كني ونخدم على غايا خير هكا واكيا فوالا باش كنتي الدماغ اخمر كان ديريكت هتا لاباطنينو كان ديال خدمه كوي هنا فارس بيا لا نسيو تنخدم راه باسكو ساره لا لوفر غتغيد مدالير تنخدم كان تنخدم تزور نشطوح فوالا هذيك هي تتعمل هكا ملي بديت نخدم هي خاصها تزورنت باسكو وقت خدمه راه وساره لا لوفر سنينيا ادالينا بون كيش بيا ربي ادالو يتفرش الطاح تتقاضى ليك ثاني هي قاضخت اكني وث الحال وتنفلو يا رانا وتنفلو يا راه تبعتي ثورا تولي مدير اش راه نخدم هذا تجا كوتي
وليت داش راه خدمه سعير خصنا التملالين، سعير خصنا التملالين ورسترا غاش نكرداكينا باسكو ني غد اكني وني سلقينا حتى كدا في الملاح هذا الوقت كان باش نرمي مليح نطف لا كريم فريش وننسى على لا كريم فريش هذه الطف افنجال ويفكي نورمال فوالا لحقوا فنجال اثار فهمتيني لحقوا فنجال كان راس خدمه ناخذ وننسى على اي فكيه وننسى على لا كريم فريش هذه الطف اي فكيه اثار هاد الدبغه بولينينو وليد مكي تيزم غير كليا انت يتبعم ابوليني ثملات ناخذ لا كريم فريش لحقو فنجال وين نسعى على لا كريم فريش هادي تخدم يفكي نورمال هذا ميلونجي اختيار كليا ناخذ نكينيو وسخدي وكذا في الملاح وكذا وسخدي مغالا ارضت ولي ما الا السلقنون يسعى وستر ثرمد ولا نمسو الشطوح معليش خاطر نمس الشطوح اطفق ثورا السلقنين وغتاني بوا ولا نبدا كي ديبوا السلقنيه هذا هلا اف ميلونجي غير كدير نتاكي ها يتفقد مراونيني يتفقد ذا التوحيد اف ميلونجي غيوك فوالا ميلونجيرت فرد تفغ البولينينو عندك لا باتنيا نيرد وثن خدمارا وثن فلارا تخدم تبيكي ما كوكاكي لا وثن تبيكي راه ولا مد انكينيا يصبح يتسوى هو تيوز الفلانه يتفقد واكينيا خدمت والله ما تندمم لكني ونقال توجور اين راه ونخدمها المي غارونتي خدمه اختي ديال كان المي غارونتي داين خدمه ايون تاويغ ماشي هاد الحاجه كانت كان هذا وثاق كان تداويغ تدسيغ يدون على اين تاويغ داين خدمه يالاس داين خدمه لا وانا قيل السلق هنا نقا هذاك هكا سي جوست وندرنو يوث ثورا واكيني مرثنا الفور تنترنا دا ساون ثولم الفور اللي طاجني تمزواروث الا قرات نردينا باسكو لو كنا نارو في الساوان شغل غادي تبوسي لها عقل سلا عقل بري لا باتاكيني شغل وتستو ثرا واكي يسعى شغل ما دني اللي كي شويه صافيك اثنخدم ذاك السر ثورا ونزكنا مثلا انا نذير انطف اسنسر في سوف لا فرماج بها سوري من يبان وليت يديه وليت دندرت سرسه هذا تولا مامش هذا فوالا اللي طشت مزوارو تقول تخدمها تاتي السنه تاتي الثلاثه تاتي اربعه مني غدا نسرس بينو كسر ماضي داكوغ هاتايا غير هاتايا تاي تباد لا كيشنينا تباد ذا التوحيد وزمير غير اتي ديك زما راني غاتي تكسر دوك بلاطويا كيني الا ما تصمضت باسكو مني غاون فراجيل وليت ولم كيتكث لا باتاكينس
والسعر ياك يفدن، والسعر يفدن. صافيك الا قتنجغ اتسمير اتجغ تسمير شطوح امير اتيدكسغارو بلاطو النظام او انت ديزما اتثواليم ام كيدفق سي داخل. اثاني هي خدمه قلبغتيد تصمضيه قلبغتيد اسيه اتيديزما يذون نيغد لاباطي كيني تلقق ولي تمكيتي زمرتيد مني غاون فراجيل لاباطي كيني ولا يونديني غير فلاس. واو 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 ذا توحيد. توالم ام كيدفا اتزازا توالي هكذاك ولي ثم كيدفا تفقد ذا التوحيد اونيني تنمير ثنون ستوسدا امي يتبع الميتاكارا لا فيديو ياكينيا وين امي يعجب وياكيني تخدمه او يوفان اتابونيم او يوفان ديان تاكيت اي بارطاجيم لي روسيتاكينو اي تخدم جام الى فيديو او تنمير ثنون ستوسدا سلفرح ذا مقرن والله سلفرح ذا مقرن يتوغالا يالس غرون او ندفكر ثمو سنينو او نيني تنمير ثنون بوفودي يدتاكم تنمير ثنون غاكون جاغدي لهنا التلوث ارثوفات ما يبغاو حنين تنمير ثنون.